التمرين رقم 11. شوفوا راه صورت لكم حتى هو الله يرضي عليكم. عاودوا شوفوا راه مصور ليكزارسيس 11. ليكزارسيس 11 واحد لي دوني قراو مع روسكم. ها خصني الكراش كاين تمايا. قال لك اسيدي لا ضغط مقاومه الوصل الاومي على ارجل دوسا. دابا هذه فيها 200 اوم. زيد نرجع قطيع التيار الى واحد. كغنديرو في الواحد كاف واحد عند لحظة نعتبر أصل التواريخ. دونك تي إيكال كوا؟ تي إيكال أ زيرو. زيد فيطبق المولد رتبة صاعدة للتوتر قيمتها أو ثم رتبة نازلة ثم رتبة نازلة للتوتر قيمتها منعدمة. عرفت هذا اش تيدير؟ هذا مرة غيعطينا التوتر أو كونستانت ديفيرون دو زيرو، وشويه غادي يبدا يعطينا توتر زيرو بحال التمرين اللي داز. خوه نيشان ما كاينش. مره غادي يعطيك توتر وهما راسمينها لكم في التمرين. شوفوا الا رديتوا البال، راه مرسومه. الواحد هي ديال المولد، راه تيعطي مره تيعطي ثابته شويه تيقطع زيرو. هذا هو التوتر ديال لو جينيراتور. مره كونستانت ومره كونستانت نول بحال التمرين بحال اللي داز. زيد مزيان. المنحنى اش فيه جوج كوربات. كاينه او ديال الجينيراتور وكاينه او هذه ديال لا ريزيستانس، وكاينه او بي كيو. بي كيو فين هي؟ كاينه بي هي هذه، كيو هي النقطه. وردوا معايا البال عفاكم، راه هذه النقطه هي دي لان نفس السلك. دونك شكون هو التوتر هذا اللي غيكون هنا؟ هذا هو التوتر اي بي كيو. هو اللي قال لكم في التمرين، قال لك غنشوفوا اي بي كيو وغنشوفوا اي. شكون هو بي كيو؟ ديال الجينيراتور. هذا اي بي كيو ديال الجينيراتور. وشكون هو اي؟ هذا ديال لا ريزيستانس ار. وقال لك في السؤال واحد بين معادلة جوابك على المنحنى جوج يمثل تغيرات في بداية الزمن. قال لك بين لي بان هذا ديال لا ريزيستانس. سهله بلا ما نضيعوا فيه الوقت. تعرفوا بان بالنسبه لا ريزيستانس كاين لوا دوم. غنديروا اي ار ايكال كوا؟ ايكال ار فوا اي تي. شوفوا معايا مزيان الدراري، ملي غادي نديروا كاف واحد اش السيركوي كاين جي وكاين ال وكاين ار. هذا سي ان سيركوي ار ال. في لو سيركوي ار ال لو كورون تيبدا من الصفر وتيطلع. الا كان هذا غيطلع غتطلع هي لا كورفي. شتو كتزداد هي هذه. وخير دليل هذه راه ديال لو جينيراتور. علاش؟ لان الجينيراتور تيعطينا مره طونسيون كونستانت مره زيرو. هي هذه كونستانت زيرو كونستانت زيرو كونستانت زيرو. هذا الجينيراتور، هذه ريزيستانس. سؤال خريق. السؤال الثاني ليكواسيون ديفيرونسيال ديال او. هذه اسئله بعيده. الا بغينا ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يونيتي اش غندير؟ غندير او ار سير زائد او de la bobine est égal à quoi? Est égal à quoi? Est égal à E. دابا E علاش انا درت E؟ لان ملي غادي نديرو قطيع التيار في الواحد، هذا المولد خصو يعطي امبونسيون باش يكون ليتابليسمون دي كورون. يعني منين تشوف هذا طالع يعني راه هادي تخالف زيرو. سير الله. غادي نمشيو نعوضو لان بغينا بدلاله ماذا؟ بغينا بدلاله او. هاد او حيدوها ديروا ليها او غتولي او بلس. لا بوبين عندها شي ريزيستونس شوف كاينه. هادي غتولي ار بلس ال دي سور دي تي ايتيغال ا او. خاصك تدخل ار راكم راضيين. غتبقى ليا اي بلس كوا ار فاكتور. شكون هي اي؟ اي سور ار. يعني غادي نمشي للوا دوم ايليتي هي ار فوا كوا ايليتي. اذا هذه غنجبدها من هنايا هي او على ار. زيد ال الى اشتقينا دي سور دي تي غتبقى ال سور ار في لا ديريفي ديال او بارابور او. هادشي غيساوي لينا او. اوكي استاذ.
غنعملو ب U غتولي L sur R في لا ديريفي بارابور او طون ديال U بلس كوا U فاكتور إلا درتي U هنايا غتعمل تبقى لك 1 بلس بوتيت R sur grand R غتساوي لينا E غتولي L sur R في لا ديريفي U بارابور او طون بلس كوا U فاكتور واحد المقام R غتبقى لكم R بلس بوتيت R إيكال U وراكم عرفتوا لي كواسون ديفيرونسيال من حيث الاستيتيك خصنا نحيدو هاد او غنضرب كلشي على ار ونقسم على غتلقاو ال راه درنا البارح والبارح فوا لا ديريفي ديال او بارابور او طون بلس او هاد او غتولي هي او ماشي الحيده دي غتولي او فوا ار على هادو هي او فوا ار سور غراند ار بلس بوتيت ار على كواسون ديفيرونسيال هادشي ما بغيتش نقول لكم ناقشوا معايا باسكو سي تري فاسيل سوفي تعمل خصنا نسول الاسئله المشبحه جوج اثبت المعطفه ديال تخرج حي 3 1 الف اوجد تعبير كل من الثابتتين او طول البارامتر الضرب باش تكون اي تساوي عطاونا اي يونيتي هي لا طونسيون او فورم دو كوا لا ريزيستانس عطاونا ليكسبريسيون قالوا لي ا فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان كوا موان تي سور طو بغاو اواطو كلكم تضربوا طو هي ال على اف توتال شي ما عندي واش فيه ولكن شكون هي راه وريت لكم اللعيبه في الجمعيه الا بغيتي تدير اخويا لانفيني هنا لانفيني شكون الريجيم بيرمانون الا درتي لانفيني هذه طرف مشات غتبقى لي ا الا مشيتي هنا لانفيني هذه كونستون بارت غتبقى هي او فوا ار سور غراند ار بلس بوتيت ار وهذه شكون هي ار ماكس راه درنا تمرين بحالو في الجمعيه اي نقدر نديرو هنا بلوس انفيني وي بيان سور نظريا بس حيت نعمل خصنا نحدو الريجيم بيرمانون ما نقولوش لانفيني حيت لانفيني عندنا غادي نزلات نعم حيت عندنا نزلات في لانفيني نزلت على كورب هنا لا كورب هنايا ما كاين حتى مشكل الا خويا الا ما غنقولوش لانفيني نحيد خويا غادي نحيدو هادشي ما كاين حتى مشكل سايلو ادم بقى معايا ادم واش بعدا توصلها غاليه اقترح عليا انت كي غندير الجبهه تفضل ليكواسيون ديفرونسيال اللي عجبك سير انا فلاس ما نستعملوا بلوس انفيني نستعمل مثلا 0.01 تري بيان الا درنا 0.01 غادي نديرو هنا 0.01 ياك حيت عندنا سميت حيت عندنا وي وشحال نديرو اسقام نشوف لا شوف دابا بقى معايا شوف عطيني غير الفكره بغيتي تمشي دابا دير 0.01 مزيان ملي غادي تحط على 0.01 اي غتجيبها من لاكور ياك غادير هكا تري بيان كي غدير التعامل مع ليكواسيون ديفيرونسيال واش اي حتى هي غادي دير هاد لافالور اللي لقيتيها لا ماشي هي علاش ماشي هي ما لا حلال هنا حرام هنا لا تبارك الله عليك راك ناضي والله العظيم الا راك ناضي معلم الدراري والله تحصلتوا بالله اجي غادي نمشيو للزمان تي تساوي 0.01 سكوند سمحوا لي والله العظيم تحصلتوا المعادله الاولانيه الان المعادله الثانيه دور نخدم جوج شتي الثانيه غادي ندير لا طونسيون ديالها سميها اي 2 هي هذه غادي نسقط استاذ يكون عندنا مشكل ديال الديريفي فهمتك يا ولدي معلم ناضي انا جاي ناضي لا وات شحال خطيره اي 2 هي ا عامل اكسبونونسيال موان 0.01 سور طو ماشي مشكل مخرج غتولي ال سور ار بلس بوتيت ار في لا ديريفي ديال او بارابور او طون زائد او هي اي 2 غتعطينا او ام على ار بلس بوتيت ار هاد او 2 هي هذه
المشكل هو في لا ديريفي كيما قال التاج. لا ديريفي هنا مشكل عرفتي شكون هي هذه؟ لو كوفيسيون ديراكتور دو لا طونجونت. سمحوا لي لان لا باتري غتطفى. تغير صافي مزيان. شتي ادم خذ الميكرو. ادم خذ. يوسف دابا المشكل فين كاين هو الحصله في لا ديريفي. دابا لا ديريفي هنايا شكون هي لا ديريفي؟ هي لا بونت المعامل الموجه للمماس. المماس ما عنديش، يعني غادي نحصل الحصله المفيده هنا. يوسف لكن جينا ندير المماس لديك المنطقه بالضبط راه نعمل جاي كونستون. كي غدير طراس كي غدير طراسي لا طونجونت هنا في هذه النقطه غادي هذه. نعمل جاي افقيه. ها غادي نعمل افقيه. غتجي افقيه هكا. الدراري واش متفقين؟ سنشوف خوت الدراري متفقين بان لا طونجونت تما غتكون افقيه هوريزونتال؟ لا أستاذ. علاش وليد؟ تفضل. اللي بغى يهضر ياخذ الميكروفون. الميكرو علاش؟ تما ما قابلتش طلعت. ما قابلتش الشقاق تما اصلا. هذه هي الهضره اللي تنقلب عليها. ادم ما قابلش اشتقاق هنا. شتي كي داير ولا دات هكا ودات هكا؟ شتي شوف كون كانت هكا ياك كون كانت هكا غتجي. وي ادم ما تنشوفوش داك الجهه، ما تنشوفش جالسه تكتب، ما تزدانش في الشاشه. لا قلت لك دابا قالوا لك الدراري بان هنا غير قابله للاشتقاق. واش بصح؟ نعم. اذا سليم صافي. اذا هذه العمليه ما خداماش. اش خصنا نديرو؟ غنديرو الطريقه الكلاسيكيه العاديه. غادي نشدو هذه نشتقوها ونعوضوها في المعادله ونبداو نديرو ديك اللعبه ديال 0 0. وثيقوا بيا بان غتلقاو بان ا هي او فوا ار على كرونت ار بلس بوتيت ار، وهذه هي اي ماكس ولا اي ار ماكس. ولكن ما كاين لا لانفيني لا هو محزاني. غتشدوا ليكواسيون غتشتقها غترجع تعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال وتكمل التمرين ديالك. ميرسي بوكو. هادشي تخربق حيد عليا مازال ما لقيتش ليبر ديال السؤال باب اعتمادا على الشكل جوج. الشكل جوج قال لك يا سيدي عطيني قيمه او واطو. فين هي قيمه او؟ هي هذه او. ها هي شحال لا فالور؟ 2 فولت نيشان واقفه. قال لك اعطيني طو. المشكل هو المماس ما مرسومش. كما ندير لكم تفضلوا. المماس ما كاينش. استاذ ما سمعتك شنو قلتي؟ بغينا لا فالور ديال طو من الميديان. طو قال لك جبد لي طو من هنا. نديرو 0.63. طبقوا داك الرقم اللي عندنا. بيان. غادي بحال نمشيو. غتعوض الطي بطو في ديك ليكواسيون في ديك تري بيان. برافو عليك. غادي نديرو او ار تي هي اي ماكس فوا عامل ا موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. وغادي نمشيو نعوضو هنايا تي بي طو ونخرجو هادي او ار. غتعطينا اي ماكس هذه 0 شحال 63. بارك الله عليكم. عطوني اي ماكس شحال في الميديان. اشنو هي لا فالور ماكس ديال هذه؟ لا فالور ماكس هي الرقم هذا. حاول تعطوني شحال. هذه هي اي ماكس تقريبا 8 ولا 1.8. فوالا 1.8 فوا 0.63. كالكولاتريس شحال؟ 1.8 فوا 0.63 شحال؟ صدني 1.13. 134. 134. سيروا قلبوا هنا على 1.134. شوف منين تجيبها. تقبل الاسقاط الخارجي 2 ملي سكوند. تقريبا 2 شحال ملي سكوند. اذا طو هي بريسك 2 ملي سكوند. 2 10 بويسونس موان 3 سكوند. فوالا. السؤال الموالي تبارك الله عليكم.
جي والتخربيق استنتج قيمة ال. مي كيل كيستيون ال شكون هي طو ال على جرانتير بلس بوتيتير. طول لقينا من الميديان. شوفوا لي جرانتير واش بوتيتير كاينين. بجوج مكاينين. كاينه تاع صغيره. قالك ساشون كو ار ايغال. كاينه وي وي ساشون كو ار ايغال كلشي كاين. حيد عليها. هنا التمرين ما فيه حتى حاجه صعيبه والو. علوم رياضيه ولكن سي لا سامبليسيتي. اش فيه والو تخربيق. 1-4 تعطي الوثيقه الممثله في الشكل 3. هاي هذا شنو هي؟ تغيرات كل من توتر اي ار تاني. هذه ديال لا ريزيستانس بين مربطين الموصل الاومي وديال الوشيعه. كاين جوج هما. هذه ديال من ديال لا ريزيستانس، هذه ديال من بلابوبين. دونك هذه وهذه ديال سميتو سير. ولكن في اي مجال 0-10 ملي سكوند عطانا من زيرو ما كاين حتى مشكل. هذاك شغلهم هذاك دي ملي سكوند. لتكون يو بي ال القيمه الحديه لتوتر يو بي. القيمه الحديه لتوتر يو بي. القيمه الحديه للتوتر الوشيعه. هذاك التوتر ديال الوشيعه سماوه يو بي. اسمحوا لي باش نرسمو هنا. هو هذا التوتر ديال لابوبين. قال لي اوجد علاقه بين يو بي ليميت او ار صغيره وار كبيره. شكون ياخذ الكلمه مشكورا؟ قال لي التوتر الوشيعه ولكن ال الحديه ليميت. استاذ راه غتكون هي ما تعطينيش الجواب، اعطيني الطريقه يا مدموزيل. زعما بالبرهانه. وي غادي سير. عندك دير ليكواسيون ديفيرونسييل. واش ليكواسيون غتولي عندك ديفيرونسييل ولا لاديسيون دي طونسيون؟ لاديسيون دي طونسيون. ايوا زكي على الميزان عافاك. سير. بحالة سير. دير يو بي هي كتساوي لك هي او موان يو ار. المهم ما هي هذه. شكرا. اذا غتعطينا التوتر ديال البوبينه هي او موان يو ار. موان يو ار. وشكون هي يو ار؟ هي ار على ار بلس ار. يو ار ماكس فاكتور دو ان موان اكسبونونسيال موان تي سورتو. يعني يو ال هي او موان ار سور ار توتال بلس ار سور ار توتال في الاكسبونونسيال موان تي سورتو. وغتولي عندنا يو ال. دابا خدمي مع راسين شي اسئله. خليها لي فك. خليها لي فك. انا اعطيني دابا اشنو هي يو بي ال القيمه الحديه. يو بي ال هي او سور ار بلس ار فاكتور ديال. ما فهمتيني. اسمعي دابا حنا بغينا يو بي الحديه ياك. كيفاش الحديه؟ واش ماكس؟ الورقه راه عندك. الورقه قرا الورقه. راه الورقه عندك فيها كلشي. ليميت. اعطيني الزمن باش غادي نعاود. غادي عاود تما بلانفيني. صافي هادشي اللي باغي نسمع. سير. اكسبونسيال موان انفيني. زيرو. اش غيبقى ليا؟ او ار ماكس. تري بيان برافو. اذا او موان اشنو هي او ار ماكس؟ او ار ماكس قبيله او ار على ار بلس ار. لاز. وحدوا المقام نشر قلب شقلب. عطيوني الجواب شحال الفوق. هي ار او سور ار بلس ار. شوف واش هي هذيك. تماما. حسنا يا اولاد. هذه بليميت. هذو راه معنى التمارين يقولوا صعب ديال العلوم الرياضيه. مي ما صعيب والو. تخرج حيد عليا. استاذ نمشيو للناس. صافي يا بنتي جوج دقائق وسيري تخمدي وردي. والسؤال الاخير وصافي بارك عليكم. ما غنكملوش لان غنوريكم الطريقه. يتقاطع المنحنيان تي و بي تي عند اللحظه تي جي. هما تتقاطعوا في هذه اللحظه هنا. قال لك ديمونطري واحد لا فورميل مي سهله. الا كانوا تيتقاطعوا بجوج، الا كانوا دوك لي كورب غيتقاطعوا بجوج، صافي دير كوا لا طونسيون د لا بوبين
هي لا ميم طونسيون دو لا ريزيستانس. ملي غيكونوا تيتقاطعوا رجعوا لي للوا داديسيون دي طونسيون. الا كانت هذه زائد هذه تساوي او وهذو متساويين تعني ان لا طونسيون دو لا ريزيستانس هي او سور 2 لان هذه مع هذه غيكونوا متساويين. اذا غتولي هذه زائد هذه هي 2 زير ايكال او. اذا لا طونسيون دو لا ريزيستانس هي او ديفيزي بار 2. شكون هي لا طونسيون دو لا ريزيستانس؟ هي اي ماكس فاكتور 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. غتعطيكم اي سور 2 وغادي تبقاو تقلب داخل الالان الروينه حتى تلقاو ال من تما. هذيك لا فورمول غتلقاوها مزيان وفي الاخر غيقول لك تحقق من قيمه ال التي تم حسابها سابقا. غتلقاو لا ميم فالور. غير سمحوا لي راه واحد الحاجه التي تم حسابها سابقا راه يحسبنا قبل. ملي غتلقاو متساويين من تما غتجيب ال غتلقاو لا فالور اللي طلبت لكم في السؤال رقم جيم 1-3. وبالتالي ننهي من التمرين. انا تيبان لي فيه لا جديده ولا صعوبه. ادم تفضل. درنا راسي بغيت نعرف لا بوزيسيون ديال كاف 2 خراها. تري بيان برافو. ما لقيتهاش. سي تري بيان برافو. ما لقيتهاش. خاص تعرف السي ادم علاش درت هذا التمرين ديال الامتحان الوطني. خديت منه بارتي ضربة لابارتي ثانية ديال الار اس. وباقي لابارتي الثانيه فعلا راسك ضرك وليدي. ابري غادي نديرو هكا وليدي. شوف طاق لهنا وملي غادي نديرو هكا يا وليدي لهاد الجي غيولي الجينيراتور فيه سي وفيه ان وفيه ار وغادي لي سيركو ار ال سي هو اللي غادي نبداو بدا ان شاء الله. عرفتي استاذ؟ والله استاذ شتي داك التمرين 12